بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برحب بكم في كورس 3ds Max سهل. احنا مكملين مع الحكاية رقم 14 واللي موضوعها هو إعدادات الريندر. احنا دلوقتي في الجزء الرابع والخاص بالإعدادات النهائية، وده تاني فيديو في الجزء الرابع، وده بيتكلم عن كيف يمكن ان احنا نقلل النويز في المشروع معانا. ما زلت معاكم المهندس أحمد صبحي. هنبدأ طبعا من أول الخريطة بتاعتنا، نشوف ايه اللي نقدر نعالجه بعد ما عملنا معالجات البقع في الجلوبال اليمينيشن. عندنا معالجات البيكسل كالكوليشنز، ودي اللي هنتكلم فيها تحديدا عن معالجات الايمج سامبلر. ودي بتعالج ايه؟ بتعالج النويز بالنسبه لي مختلفه عن البقع دايما بتلاقيها كبيره كده، النويز دي اللي هي النقط الصغيره. طيب الايمج سامبلر منقسمه الى حسابات بيكسل وحسابات شيدنج. تعالوا نشوف مع بعض دول هيظبطوا معانا ازاي. عايزين نتكلم عن النويز ريدكشن او تقليل النويز. فاحنا كنا ظابطين البارامترات اللي هي المينيمم شيدنج جريد ب2، والايمج سامبلر كان المينيمم والماكسيمم سب ديفيجن ب1 و4. في الحقيقه مينيمم وماكسيمم سب ديفيجن 1 و4 دول ارقام كويسه جدا، ما بتسببش معايا نويز كبيكسل حسابات بيكسل، الا في حاله واحده بس. لو انا عامل في المشروع بتاعي بليري ايمجز اللي هم قلنا قبل كده الديبس اوف فيلد او الموشن بلير. اذا انا ما عنديش الحاله دي في المشروع بتاعي، فالبيكسل سامبلنج مش هتكون مصدر للنويز عندك. لو انت عندك بليري ايمجز يبقى ساعتها لازم تعالج النويز بتاعتهم، والنويز بتاعتهم علاجها الرئيسي من المينيمم والماكسيمم سب ديفيجن عندنا. لكن اذا انا الحاله دي مش موجوده معايا اللي هي البليري ايمجز، يبقى الارقام 1 و4 اللي احنا حاطينهم دول كويسين قوي، مش هيبقوا مصدر نويز معاك في اللقطه. طب ايه تاني ممكن يكون مصدر نويز في اللقطه عندنا؟ حسابات الشيدنج سامبلنج. الشيدنج سامبلنج اللي هو اللي قلنا الظل السايح وكذلك الانعكاسات السايحه وكذلك الانكسارات السايحه، كل دي حسابات في المشهد ممكن تظهر فيها نويز عندنا. طيب النويز علاجه في الحاله دي من المعادله اللي احنا اتكلمنا عليها قبل كده، اللي هو ايه؟ ان انا اعلي الشيدنج ريت. الشيدنج ريت كل ما تعليه كل ما يبدا يحسن في حسابات النويز، او يقلل النويز يعني اللي موجوده في مناطق الشيدنج اللي احنا قلنا عليها. طيب بس برضو خد بالك بقى من نقطه، انت تقعد تعلي 2 دي هتخليها 4 هتخليها 8. اول ما تبدا تعلى فوق ال8 بيبدا يحصل حاجه توقفك، حاجه اسمها النويز ثريشولد. النويز ثريشولد ده حدود كده، لو انت قعدت تعلى بالمينيمم شيدنج ريت بتاعك فوق ال8 او فوق ال10 يبدا يوقفك، تلاقي ان النتيجه ما بتتحسنش. انت عمال تعلي في الشيدنج ريت وهو ما بيحسنش. ليه؟ يعني في حاجه بتوقفه على حدود كواليتي معينه. انا قابل كواليتي في حدود 1%. النويز ثريشولد هو موجود هنا. لو لقى النويز هو 1% بيوقف الحسابات ويعتبر انه وصل للرقم اللي انت عايزه. فكل ما بتعلي مينيمم شيدنج ريت بيوصل يحسن يحسن يحسن، وعند مستوى معين تلاقيه ما بيحسنش. طب عشان اوصل لمستوى تحسين اعلى من كده، المطلوب ان انا اعمل ايه يا جماعه؟ كل ما ننزل بالنويز ثريشولد كل ما بنعلي الايه، او بنقلل مستوى النويز بتاعتنا، بحيث ان انا اقدر اعلى واوصل لكواليتي عاليه. يبقى لو انت عايز تعلى بالشيدنج ريت فوق ال8 هتحط 10 هتحط 12 او كده، لازم ساعتها تصغر. كل ما بتقلل كل ما بتعلى بالمينيمم شيدنج ريت كل ما لازم النويز ثريشولد بتاعك يقل. يبقى لازم ده يعلى وده يقل معاه، ده يعلى وده يقل معاه لحد ما احسن الكواليتي بتاعتي. تمام كده؟ تمام. عرفنا دلوقتي النويز ثريشولد انه بيوقفنا. لو حطينا النويز ثريشولد بزيرو يبقى بيوصل لاعلى تحسين او اعلى حسابات ممكنه للبكسل، وانا ما بفضلش انك توصل للزيرو، لا احنا ممكن نقل سنه وهكذا. لو جينا نعلى لرقم كبير بقى في المينيمم شيدنج ريت، يعني حطينا الشيدنج بوينتس بتاعتنا اكبر من 16، هيبدا يحصل حاجه جديده مختلفه. هيطلع الالجوريثم اللي كان اسمه الدي ام سي يقول لك لا اقف، انت بتعمل ايه؟ انت عمال تعلي كده ليه؟ انت عمال تعلي فوق ال 16. انا عندي في الالجوريثم بتاعي حدود ال 16، فانا هراقب اللي انت بتعمله. التحسين اللي انت عايزه ده في مناطق ما فيهاش تفاصيل، يبقى انا هقف على ال 16 ماليش دعوه بالارقام اللي انت عمال تعلى بيها. لقيت المناطق فيها تفاصيل هعلى معاك واحسب حسابات فوق ال 16 مفيش مشاكل. يبقى الالجوريثم بتاع الدي ام سي هيبدا يحاسبك ويراقب اللي انت بتعمله من اول ما توصل لارقام فوق ال 16. طيب اذا انت عايز تحسن اعلى من كده بقى في المناطق اللي ما فيهاش تفاصيل، خلاص ملهاش حل، لازم تتحكم في المينيمم والماكسيمم سب ديفيجن. يبقى خلاص انا مش هعلي انا
مش شيدنج ريت، انت علي من دوت لو انت عايز وفاهم انت عايز تعمل ايه كويس. ليه عاملين التعقيد دوت وكذا حاجه توقفك ومش عارف ايه؟ عشان يضمن انك ما بتعلاش قوي بوقت الريندر الا اذا انت فاهم انت عايز ايه بالظبط. اوكي. طيب، مرة تانية قلنا الكواليتي انت ممكن تعلى بالوقت قوي، والتحسين ده حاجة لا نهائية، فممكن اقعد احسن احسن احسن، بس هل التحسين مع الوقت هيوصل لنتائج عالية يعني؟ انا افضل انك توصل لمستوى نويز مقبول، مستوى نويز معقول، يبقى نويز خفيفة كده، وبعدين تعمل تحسين النهائي بعد الفريم بفر، انك انت تحسن بالدي نويزر اللي هي الفرشة قلنا اللي بتشيل بقايا النويز، هي دي اللي هتشيلك بقى تعمل ريموف للنويز تماما. لكن قبل كده انت ممكن تقعد تعلى بالارقام طبعا وتشيل نويز كتير، لكن وقت الريندر بيتضاعف جدا معاك. تعالوا نشوف مع بعض في المشروع ازاي نشيل النويز منه. دلوقتي يا جماعة عايزين نبدأ نعمل معالجة النويز أو النقط الصغيرة اللي في المشهد معانا. والنويز أو النقط الصغيرة دي المسؤولة عنها هي حسابات البكسل، واللي بتتم من خلال قائمة الفيري اللي اسمها الايمج سامبلر. لكن الأهم هو ظهور النويز في الشيدنج سبديفيجن، أو اللي هي حسابات الإضاءة والماتيريال على البكسل. دي بتظهر معانا في اللايت، بتظهر معانا في الريفليكشن، وبتظهر معانا في الريفراكشن. عشان نقدر نشوف الحسابات دي لوحدها هنعمل ايه يا جماعه؟ نخش على ريندر اليمنتس. طبعا احنا كنا ضايفين الجلوبال اليمينيشن، شكرا مش محتاجين منك حاجه تاني. هنقول له عايزين نضيف الرو لايتنج، ايوه الفيري رو لايتنج، وده هيورينا تدريجات الاضاءه واللي بيحصل فيها. هنضيف كمان معانا يا جماعه الرو ريفليكشن اهوت، وده هيورينا الانعكاسات بيور خالص، مهما كان شدتها ايه تقدر تشوف، حتى لو شدتها ضعيفه تقدر تشوفها وتشوف هي بليري ولا لا، وحساباتها مظبوطه ولا لا. هنشوف كمان يا جماعه الرو ريفراكشن، ادي الرو ريفراكشن اهي. كويس قوي، يبقى دول الحاجات اللي انا عايز ابص عليها عشان اشوف النويز فيهم شكلها عامل ازاي وابدا اعالجها. هزود عليهم ايه يا جماعه؟ هزود عليهم حسابات حاجه هنا بنسميها السامبل ريت. ايه السامبل ريت ده بقى؟ السامبل ريت ده احنا قلنا ان في الجوريثم هنا اسمه ديترمينستيك مونت كارلو. الالجوريثم بتاع الديترمينستيك مونت كارلو هو الالجوريثم المسؤول عشان يقول لي فين المناطق اللي فيها تفاصيل وفين المناطق اللي ما فيهاش تفاصيل. فطبعا بالنسبه للالجوريثم بتاع الديترمينستيك مونت كارلو بيبدا يقول ده مثلا المنطقه الفلانيه هي حواف ما بين جسمين او تفصيله ما بين جسمين، يبقى دي فيها تفاصيل. الجسم ده عليه انعكاسات بليري، يبقى ده جسم فيه تفاصيل. الجسم ده كذا، يبقى هو بيحدد التفاصيل فين واللي مش تفاصيل فين. طب انا عايز اشوف انت حددت ازاي، فبنضيف السامبل ريت ديت عشان يحدد لنا فين المناطق اللي فيها تفاصيل. الديترمينستيك مونت كارلو ده شاف ايه ويحدد لنا فين المناطق اللي فيها تفاصيل والمناطق اللي ما فيهاش تفاصيل. تعالى ضفنا الاليمنتس بتاعتنا دي، تعالى نشوف ايه النتيجه اللي هتظهر معانا. تمام يا جماعه، ادي الصوره اهي خلصت ريندر معانا زي ما احنا شايفين، ونقدر نبدا نشوف الاليمنتس بتاعتها. فاول اليمنت عندنا اللي هو الرو لايتنج، ادي اللايت اللي في المشهد، وزي ما احنا شايفين في بعض النويز الخفيفه في المناطق اللي فيها تدريج. دي طبعا على الازاز مش مهمه قوي، لكن انا هممني اكتر منطقه زي كده فيها بعض النويز الخفيفه اللي ظاهره معانا. بس عموما الشمس بشكل عام ما بتعملش نويز كتيره، فما فيهاش مشكله ضخمه. الريفليكشن، هو هنا بيقول لي ده في نويز واضحه في الريفليكشن، يعني لو جينا نبص كده هتلاقي ان ده هنا الخامه بتاعت الشباك الالومنيوم واضح ان عليها نويز صريحه قوي. الخامه بتاعت الشيد ده عليها نويز، ايه ده؟ انا ما كنتش عارف ان في ريفليكشن هنا اصلا، ده طلع ده اظهرهولي. كويس قوي. وبالتالي الحاجات اللي فيها ريفليكشن هنا برضو الجسم بتاع الكرسي فيه ريفليكشن، مش عارف ده كل الاخشاب دي فيها ريفليكشن. طيب يبقى هنا ده المفروض ان الحسابات تزيد في الحته دي. طيب تعالى نشوف الريفراكشن. الريفراكشن طبعا هو الانكسارات، وما عندناش احنا هنا ازاز بليري، فمش هشوف حاجه تتعالج قوي. طبعا التاثير اللي هنا ده من الالومنيوم مش من الازاز، فدي مش ههتم بيه انا قوي هنا. لكن لما اجي بقى على السامبل ريت هتلاقي ليه راي مختلف. اول حاجه السامبل ريت قلنا اللي بيظهر المناطق اللي فيها تفاصيل والمناطق اللي ما فيهاش تفاصيل. الحاجات اللي هتلاقيها واخده لون احمر الديترمينستيك مونت كارلو تعامل على ان فيها تفاصيل ولازم يزود الحسابات بتاعتها. المناطق اللي لونها
الازرق هي المناطق اللي ما فيهاش تفاصيل خالص. والتدريج ما بين اللون الاصفر واللون الاحمر، يعني الاحمر وبعدين الاصفر وبعدين الاخضر وبعدين اللبني وبعدين الازرق، التدريجه دي هي تدريج التفاصيل، بمعنى ان لما يجي يقول لك المنطقه دي لونها احمر يبقى دي فيها تفاصيل كتير قوي وعايزه تتعالج كويس. لما يجي يقول لك المنطقه دي لونها ازرق يبقى دي ما فيهاش تفاصيل، وبالتالي هو مش هيزود الحسابات فيها، هو بيزود الحسابات في المناطق اللي فيها تفاصيل. بيزود الحسابات ازاي؟ بالمينيمم والماكسيمم ريت، يعني سوري، المينيمم والماكسيمم سب ديفيجن. في المناطق اللي ما فيهاش تفاصيل بيتعامل بالمينيمم سب ديفيجن اللي هي حسبه واحده. في المناطق اللي فيها تفاصيل بيتعامل بالماكسيمم اللي هو بيطلع 4، طبعا باخد الرقم سكوير، يعني 1 سكوير او 4 سكوير. 4 سكوير يعني 16 شعاع هيخرجوا في المناطق اللي فيها تفاصيل. طيب في حسابات الشيدنج سب ديفيجن فعلا بيقول لي ده المنطقه دي فيها انعكاس بليري، فانا هزود ايه ده، بس ما حسش بالايه، الشيد اللي كان موجود هنا، برغم ان الريفليكشن قال لي ده فيه انعكاس سايح، لان هو ما حسش بيه. ليه؟ لانه في الحقيقه يا جماعه واضح ان هو انعكاس ضعيف جدا، فعشان هو ضعيف مفيش داعي يزود فيه الحسابات. ما انت ممكن اي انعكاس يبقى سايح بس ضعيف جدا، فلو زودت فيه الحسابات هزود على نفسي وقت قوي وده مش هيظهر معايا في اللقطه، وده واضح فعلا معايا هنا في الار جي بي كلر. هل النويز اللي عندي في اللقطه كلقطه نفسها بقى ظاهره في اي منطقه؟ ظاهره في المنطقه اللي فيها تفاصيل اهو. النويز في المنطقه اللي فيها تفاصيل. مفيش نويز قوي في المنطقه اللي ما فيهاش تفاصيل، يبقى انا هاممني قوي اعالج المنطقه اللي فيها تفاصيل. خلينا في علاج النويز. علاج النويز اللي هي الخامات والاضاءات بتاعتنا. ازاي نعالجها؟ قلنا عندنا الكالكوليتور بيقول لنا كام سامبل بتتحسب. تعال نفتح الدي ام سي كالكوليتور من الماتيريال هنا اهو، بيقول لك ده المناطق اللي فيها تفاصيل اللي هي دي بيطلع منها كام شعاع. عشان انت حاطط المينيمم شيدنج ريت باتنين، فانا احط حسبتين، حسبتين اهو، اتنين نقطتين. في المناطق اللي ما فيهاش تفاصيل هطلع شعاع واحد بس من كل واحدة من الاتنين دول، يعني هطلع شعاعين. في المناطق اللي فيها تفاصيل هطلع 16 شعاع، وانت عندك نقطتين يبقى هطلع 32 شعاع. اتعلمنا الحسبة دي قبل كده بس انا بعيدها معاك. عايزين نحسن بقى، يبقى لازم ازود في المناطق اللي فيها تفاصيل. نعمل ايه؟ نعلى بالمينيمم شيدنج ريت اللي هو عدد النقط اللي بتتحسب. يعني هاجي اقول له بدل ما انت بتحسب نقطتين احسبهم 8 نقط. يبقى المناطق اللي ما فيهاش تفاصيل هيطلع 8 أشعة، والمناطق اللي فيها تفاصيل هيطلع 8 في 16 شعاع، 16 اللي هم هنا دول، يبقى 128. تعال نشوف يا ترى اتحسنت الحسابات ولا لا. تعال نسيب الحسبة بس الحالية دي وتعالى نبدأ نحسن. احنا علينا ل 8، مفيش داعي رندر اللقطة كلها، رندر جزء منها بس وليكن مثلا الحتة دي وعالج فيها، وبعد كده لما تتعالج هبدأ أبص على اللقطة ككل. برضو هل أعالج وأبص على الريفليكشن ولا اللايت ولا إيه؟ بص، لو عالجت واحدة أوتوماتيك بتلاقي الباقي تقريبا اتعالج. تعالوا نرندر المنطقة دي ونشوف إيه اللي هيحصل معانا. تمام يا جماعة، دي اللقطة اترندرت أهو، وتعالى نسيبها معانا. اللقطة دي خدت وقت قد إيه؟ 32 ثانية. تعال نشوف النويز بقى. نخش على مين؟ على الريفليكشن، ونقارن الصورة دي A ونقارن الصورة دي B، ونشوف يا ترى النويز اتعالجت فعلا. بص كده معايا، اتعالجت فعلا كويس قوي. حلو تمام، بدأت تتعالج فعلا النويز معايا، والمنطقة دي خدت 32 ثانية عشان تتعالج، بس أنا شايف النويز كده بدأت تبقى مقبولة. طب المناطق اللي ما فيهاش تفاصيل واضح إنها ما اتعالجتش كتير، لأن في الحقيقة عدد الأشعة اللي خارج منها وفقا للكالكوليتور بتاعنا مش رقم كبير لسه، 8 مش رقم كبير عشان يحسنها. طيب هل أنا محتاج أحسنها أصلا؟ متفقين إن من الصورة بتاعتي أنا مش شايف فيها تفاصيل محتاجة تتحسن لأن الريفليكشن ضعيف. طيب بعد كده يا جماعة، افرض حد يقول لي أنا عايز أحسن النويز أكتر من كده، فهبدأ أعلى بالمينيمم شيدنج ريت. تعالى نعلى لكام؟ نعلى ل 12. أول ما تبدأ تعلى فوق ال10 مثلا الحسابات مش هتتحسن كتير عن ال10. ليه؟ لأن هو في هنا في الايمج سامبلر ده حاجة اسمها النويز ثريشولد. النويز ثريشولد ده هو بيقول إن أنا لو وصلت لمستوى نويز 2%، 2 من 100 يعني،
خلاص انا هوقف حسابات وهعتبر ان انا كده حققت التارجت بتاعي. فانت اقعد اعلى 20 30 40 مش هتلاقي النويز بتتحسن قوي. ليه؟ لان هو بيقف على 2% نويز، مش بيرضى يزود. فلو انت عايز تعلى ل 12 مثلا، او تعلى يعني لحد 12 ممكن تسيب ال 2%. فوق ال 12 لازم تعمل ايه؟ لازم تقل بالنويز ثريشولد بتاعتك شويه. تعال نقل النويز ثريشولد نخليها 15% مثلا. يعني كده واحد ونص من 100، سوري. تعال نرندر كده ونشوف الحسبة هتظهر معانا ازاي. بس يا ترى زمن الريندر نط معايا من 32 ثانية إلى 44 ثانية. طبعا ده مش زمن ريندر للقطة، ده زمن ريندر حتة الشباك الصغير ده، وبدون حسابات جلوبال إليمينيشن كمان. طب عايز أحسن أكتر هعمل إيه؟ نعلى ل 16 مثلا. أوكي. طيب و16 وننزل لواحد في المية. يا ترى الزمن هيزيد والتحسين هيبقى. بس خدوا بالكم بقى، بدأت أخلي التحسينات بتاعتي ظاهرة طفيفة أصلا. في التحسين اللي فات ده الدنيا اتحسنت بس تحسين طفيف في الحقيقة. تعال نعلي كده ونشوف ايه اللي هيحصل معانا. تمام، ادي الصورة اهي اترندرت معايا يا جماعة. وتعالوا نسيبها ونقارنها برضو. زمن الريندر نط تقريبا دقيقة. كان هنا 45 ثانية، كان هنا 30 ثانية، هنا بقى دقيقة. بصوا عمال ينط قد ايه. طب مستوى التحسين قد ايه بقى؟ ما احنا نقارن برضو التحسين، هنقول هنا ايه وهنا بي. انا مش شايف فرق خرافي يستحق الزياده ديت. في تحسين طبعا حصل في المنطقه اللي ما فيهاش تفاصيل بس مش قوي، وهنا في تحسين حصل بس يعني طفيف جدا مقابل زياده الوقت. انا شايفه ما يستحقش. طيب بالنسبه لي رقم 12 هنا كان مناسب قوي. وهيظهر شويه نويز، طبعا شويه نويز مقبوله، نقدر نعالجها بعد كده بعلاجات ما بعد الريندر اللي هي علاجات الدينويز. في بقى تركاية صغيرة أنا عايز أعلمها لك. إيه هي؟ إن إذا أنت عمال تعمل المعالجة دي كلها وجه موديل معين عندك هو اللي لسه فيه نويز، وأنت مضطر تعلي الأرقام عشان الموديل ده لوحده. يعني مثلا في تمثال في مدخل عمارة ولا حاجة، وأنت عامله مثلا التمثال ده نحاسي أو عامله ألمونيوم أو كده، وعليه نويز واضحة. مفيش داعي ازود اللقطه كلها او بقيه لقطات الكاميرات عشان لقطه واحده فيها تمثال. انا اعمل ايه؟ انا امسك الموديل ده لوحده. نفترض مثلا عندي اي موديل وليكن الشيد دوت ولا الشباك ده هو اللي فيه مشكله مثلا. ممكن امسك الجسم ده لوحده او مجموعه الشبابيك اللي هنا دول مثلا يعني، واقوم عامل عليهم كليك يمين، في راي بروبرتس. هلاقي هنا يا جماعه حاجه اسمها السبديفيجن مالتبلاير. اقول له الجسم ده لوحده زود الحسابات عليه مره ونص، زود عليه الحسابات مرتين. يبقى ممكن ازود حسابات جسم معين، ما تزودش ارقام قوي على مجرد جسم عندك فيه مشكله. لا، لو في جسم هو اللي فيه مشكله زود حسابات الجسم ده لوحده. دي تريكايه كده ساعات احنا بنلجأ لها. حبيت ان انا اعلمها لك لو انت لسه عندك مشكله في مجسم معين. دلوقتي بقى يا جماعة تعالوا نشوف الزمن بتاعنا وصل لزمن قد إيه في الريندر. فتعالى نلغي إن إحنا من الريندر ريجن دوت ونقول له اعمل ريندر للقطة كلها. تمام يا جماعة، دي الصورة خلاص أهي اترندرت معانا. تعالوا نسيب الصورة كده ونشوف خدت وقت قد إيه. طبعا خدت وقت 9 دقايق، كنا 5 دقايق قبل ما نعالج النويز. طبعا الوقت زاد وما زالت التفاصيل برضو مش عالية، لكن عموما ما خفضناش لأرقام ضخمة، ما زلنا في أرقام مقبولة. تعال ندلت الصور دول ونقارن قبل معالجة النويز كان فيه إيه. تعال نسمي دي إيه ونسمي دي بي. نبدأ نشوف. ادي اللقطة كان فيها ليفل نويز عالي واحنا عالجناها وبقى ليفل النويز دقيق صغير جدا ومقبول الى حد كبير في اللقطة معايا. ولو كنا حطينا بقى ارقام ضخمة من اللي كانت بتتحط كنت هتلاقي طبعا ليفل النويز ما تعالجش الى هذه، كانت تعالج اكتر شوية بس زمن الريندر هيبقى ضخم جدا معاك. دلوقتي جه دورك إن أنت في المشروع بتاعنا تقلل النويز الموجودة فيه، ودي خطوات تفكرك بالمطلوب منك تعمل. بتوقف السكرين وتنفذ الخطوات الموجودة قدامك. كده احنا انتهينا من الفيديو التاني في مرحلة الإعدادات النهائية. نتمنى تكونوا استفدتوا منه وكملوا معانا في الجزء الثالث والخاص بتحسين التفاصيل ومعالجة المعالجة النهائية للمشهد بتاعنا.